يعني صراحة قبل الفوت، قبل ما افوت انا من هون كنت معلق، اقسم بالله فتح الباب ما شفت حدا، بس بعدين لحالها بتمشي خلص كل شيء. مشيت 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 والله مشيت. والله جميل والله، يعني شو بدي اقول لك، هيك تحس فرحه. حينزاد شيء حلو. ساره تحلي لي حياتي، سكر حياتي. يا سلام يا سلام. كيف بس؟ هاي حفظتها من جوجل. بالله بدنا طلب. لا لا والله ما بيكمل، ما بيكمل لحظة رومانسية. لا لا والله. والله هيك كل مكان، بس مشاعر حلوة كثير. أنا ما شفت حدا وأصلاً ما كانت حتفوت، أنا سحبتها. أنا يعني علقت جوا وهو عم يفتح الباب، قلت لي ما بدي ما بدي، قلت لها يلا. ايه كنت لا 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 لا، هو عم يفتحوا الباب. مثل ما هو قال، عن جد شيء حلو ينضاف في حياتي. ايوه حلو منيح حافظيها. حفظتوها من جوجل كمان. خلص هلا معكم، هلا اعزموني انتم معكم بالطلعات، بصير طلعاتنا سوا خلص يعني والله. مو شيء سيء، هو قفص ذهبي يعني، ذهب حلو. شوف عمي حوالي، انا قفص محبوس. طيب يعني الواحد بده يطلع يشوف حياته. Trending we love you، شكرا انكم جيتوا، وان شاء الله كل افراحي انتم تكونوا موجودين كمان فيها، وبتشرف فيكم وين ما كنتوا. We love you.